ماما ايه ده؟ مطبخ ماله زريبك يا ليه؟ ماما ماما يا ماما يا ايه ده؟ وانا لوحدي ولا ايه؟ يا بابا ماما يا بولوز ام كرش ايه ده؟ هو انا لوحدي في الفيلا ولا ايه؟ الو ايه يا بابا؟ الو دي يا باسم. ايه يا بابا انتوا فين؟ انتوا رحتوا فين كلكم؟ مفيش حد في الفيلا وانا لوحدي ولا ايه؟ لا ده انا لبست انا وامك كده وخدت الاب بولز وخدت ام كرش معانا عشان ستك تعبانه راحت. ايه؟ طب خلاص ماشي. طب روحوا انتوا بقى وانا ايه؟ وانا مش خلاص ماشي يلا سلام سلام. ماشي سلام سلام سلام. يعني ايه هقعد لوحدي؟ طب ازاي؟ ازاي؟ هقعد لوحدي كده؟ ازاي؟ الو يا ابو الصحاب. ايه يا عم؟ عامل ايه؟ الحمد لله يا زميلي، فينك كده؟ موجود في البيت اهو. طب ما تيجي ننزل نخرج يا عم، انا زهقان. لا يا عم سيبني، انا اصلا متكيف. قمت ما لقيتش حد في البيت، انا في البيت لوحدي. قالك ايه؟ انت لوحدك؟ طب ما قلتش ليه؟ يا عم انا لسه عارف دلوقتي، لسه قايم من النوم ما لقيتش حد فيهم. وبعدين انت عايز تعرف ليه اساسا؟ طيب جاي اهو. مين؟ ايه ده؟ اخويا الطرش. الله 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 الله، ايه ده؟ ايوه بسين. يلا الغشامه دي يلا. بعدين انت جيت ازاي كده؟ ولا حلاوه البسين والميه تش تش. انت يلا السرعه دي يلا. ده لو عايزك في نسوه مش هتجيلي كده. يا عم انا قلت انا مش غريب برضه، انت كده كده كنت هتقول لي تعالى فجيت انا على طول يا زميلي. المهم معرفش يا عم، قمت ما لقيتهمش، قالوا رايحين عند ست عشان تعبانه وهيباتوا النهارده. ده حلو ده. طب بقول لك ايه، ما تيجي نروح صد رد كده الساحل النهارده، بيقولوا في حلو ده، يلا خلينا نفك بقى. حلو. معاك كام بقى؟ يعني مكسوب بصراحه اقول لك، يعني باريزه. هو مالك مكسوف وانت بتقول عليه يا عم؟ ده رضا وده هيقضونا. ده انت شكلك عبيط بقى. باريزه. باريزة ايه؟ انت قصدك 10 جنيه؟ اكيد لا. ايوه هي دي. طب ما تخلينيش اقول لك كلمه عيب بقى يا عم. ايه ده يا عم؟ ما انا معيش فلوس يا عم. احنا كده محتاجين فلوس يا جماعه اللي هنا. ايه ده يا زميلي ده؟ ايه الصوت ده؟ مش عارف، باين في حد بره. هروح اشوف. ايوه. السلام عليكم، مش دي عيادة ام كرش؟ الدكتوره موجوده؟ لا النهارده اجازه. طب السلام عليكم. طب ايه؟ يلا يلا بينا. بس امسك من عندك بقى. ها بس كده. ده كده تمام قوي. كده كله تمام، يلا بينا. يلا اصحى للكلام. ولا بس احنا كده هيبقى عندنا مشكله. لا ايه ده؟ يا عم مالك في ايه؟ انت بتعمل ايه؟ انا هبقى الدكتور. هو انت بتفهم اصلا في الطب؟ يا عم عيب عليك، انا كنت شغال في صيدليه قد الدنيا. صيدليه ايه؟ الله يخرب بيتك. يا عم انا عندي خبره. طب انت عندك خبره تعرف تتعامل؟ لا الصراحه ما بفهمش. بس اطلع بره يلا. انت مرجي بره. دخل عيان عيان. لا ولا تعيد اديك على وشك. ها لا مؤاخذه يا زميلي، بس البلطو بس انت عارف بيغير بقى وكده. خش انت يا زميلي بقى، خد الفلوس من الناس. ماشي. اللهم صل على النبي. تعالى انت كده بقى. السلام عليكم. عليكم السلام. انت اتفضل. عايز احجز؟ كشف ولا استشاره؟ لا كشف. ب 500 ان شاء الله. ولا ايه ده؟ بس يا فرجه دي كل الحوار. ايه يا ياسمين؟ حاجه ولا ايه؟ الله يخرب بيتك، اول مريض. اتفضل يا باشا، اتفضل اتفضل. اتفضل اتفضل. يا دكتور. اهلا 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 اهلا. يلا اقلع. شمال لي ايدك. ايه؟ انت فهمت ايه؟ اسلك ضغط. دراعي يعني. يا دراعك. اديني دراعك بقى. وانت مش بتسمع نبض يا دكتور ولا انت بتسمع ايه؟ بسمع الشامي. الشامي مين؟ الفنان. تعالى اتفضل. انزل بقى هنا كده بقى. انزل اعمل ايه؟ خلي وشك كده. ايوه. الحقني يا جماسي، الحقني بسرعة.
ايه يا حاج في ايه؟ ايه؟ الصحة في النازل يا حبيبي، عايز اكشف. طب انت مالك بس في ايه؟ مش قادر امشي يا حبيبي. القطنية بايظة خالص، الروماتيزم ضارب. طب وانت جاي تموت هنا يا حاج؟ استنى طيب خليك هنا. ها ايه رايك بقى في المواصله دي؟ يلا. ايوه بقى، هو ده الكلام يا حبيبي، عشان اعرف امشي كده. لا لا رايح فين؟ حق الكشف الاول. حقك يا حبيبي، حقك يا بابا. خد مش خسارة بيه. كده تمام. عارف الطريق ولا اجي اوديك؟ عيب عليك ما تقلقش. خد. ايه. طب خلي بالك وانت داخل. طب يا حاج ها في عمود في اول الطريق اوعى تلبس. يا نهار دماغي. لا بس. اللهم صل على النبي. يلا في ايه؟ انا ياض ما تخافش. الحقني وشني وحوشني يا ابني. التلاتة يا حاج. التلاتة. حبيبي يا حاج اديني ايدك بقى. اهو يا حبيبي امسك. هات يا حاج. ايه يا حبيبي انت بتعمل ايه؟ هو انت بتقرا كف؟ كده يا حاج خلاص انا شكيتك اصلا. لا يا راجل. ايه ده بقى يا حاج بقى؟ ايه ده حبيبي؟ يلا يا موسى الحي يا رب. دمك الشربات ده يا عفين، يعني انت متاكد الا انا تمام؟ وحياة فرج عندي يا حاج. فرج مين يا حبيبي؟ انت ما شفتش فرج لسه؟ ما عرفوش. اهو. تعالى يا حاج. تعالى اتفضل يا حاج. اتفضل يا حبيبي. يلا يا حاج. عليكم السلام اتفضل. 500 جنيه. السلام عليكم، عاوز احجز كشف. انا عايز اتفضل. اتفضل بس ريح 5 دقايق بس ولا خلك على طول. يا ابني بتعمل ايه كل ده؟ ايه ده؟ ده ايه ده؟ الواد ده فين؟ الله يخرب بيتك. انتوا بتعملوا ايه؟ بسرة. انت حظك نار يا حاج. حظك حظ نار يا ابني. في ناس قد كده بره. انتوا بتلعبوا؟ يا مؤاخذة بقى جد بقى. كان نفسي اكمل معاك الدور. ولا يهمك يا حبيبي، بس اقول لك على حاجة. كان مش ما يحرقك يا عم. اقعد كده. استاذ محمد تعال اتفضل. ها بقى قول بتشتكي من ايه بقى؟ اتفضل. اتفضل. بس كده. كده الجهاز شغال. هو الصوت ده؟ لا ما تقلقش الصوت ده طول ما الجهاز شغال والصوت شغال انت كده عايش. الواحد تعب والله العظيم. حوار التب. ولا انت بتعمل ايه يلا؟ بتعمل ايه؟ تعالى يا حاج اتفضل. اتفضل يا حاج اتفضل. تعالى اتفضل. اقعد يا حاج. خلي بالك من ابو مصطفى يا تبعنا ها؟ يلا سلام. ايه بقى يا حاج بقى؟ بتشتكي من ايه؟ قلبي بيوجعني. من ايه؟ وايه اللي من ايه؟ تعالى اتفضل. وراك يا ابني. اتفضل يا حاج. خش يا حاج ريح. يا نهار اسود. يا دكتور خلاص ولا ايه؟ وشلت الكام؟ كده 60. ابا عم هانت اهو. فاضل 40. كمل كمل. طيب حاضر. الحقنا يا دكتور. ايوه. بكرة طلعته ماشي. جيت كده. يا لهوي. ايه ده؟ ايه الصوت ده؟ الصوت ده مش غريب عليا. يا نهار اسود. ده انا نسيتك. يا نهار اسود. ده ماله ده؟ هو الجهاز ماله؟ يا ابني بقى الله يخرب بيتك. الناس قد كده بره. انت بتعمل ايه؟ انا عارف. دخلت لقيته عامل كده والجهاز عمال يزمر. يعني ايه بيزمر؟ هو ده مش صوته؟ لا يا عم ما كانش بيزمر كده. احيه. لا هو ايه ده بجد؟ ايه ده؟ هنعمل ايه دلوقتي؟ ده ملوش نفس يالا. موته. معرفش الله يخرب بيتك. هنعمل ايه؟ اسمها هتعمل ايه؟ لا يا حبيبي اسمها هنعمل ايه؟ احنا الاتنين سوا. انا بقول لك اهو. طب هنعمل ايه؟ معرفش بقى. بس هو حل واحد. تعالى. شيل يا عم شيل. الله يخرب بيتك. بس نزل هنا بقى وابدأ زق بقى. بس كده. بس كده. كده ولا من شاف ولا من دري.
الله يخرب بيتك، اترزع بقى دخلك اللي بعده. اتفضل يا باشا، اتفضل. تعالى اتفضل. ها عندك ايه؟ اتفضل. ايوه انت زي الفل كده. الواحد تعب والنعم شغلانه نهار اسود. ايه الحياه؟ اه يا عم كده، الحقنا يا زميلي، الكتر على اول ضربون. ايه في ايه؟ يلا فراشه شكله واكل علقه موت، يلا عايز يتجبس. الحق بقى يخرب بيتك. في يلا فراشه مالك يلا؟ اتلموا عليا يا زميلي. تعالى يا زميلي اقعد بس، ما تزعلش نفسك، اقعد. خلاص يا باسم اطلع انت خلاص. تعالى يا زميلي. اخواني ليا. تعالى يا زميلي. خش يا زميلي. ايه يا زميلي؟ الله انت هتعمل ايه يا زميلي؟ روق عليك بقى حاجه. انت عملت ايه يا زميلي؟ روقت عليها بقى كده وفخمت. بس يا عم وايه؟ كله هيروح انا مش هريح. محتاج نفسي يا دكتور، نفسي. يا دكتور. ولا يا عم يخرب بيتك في ايه؟ احنا خلاص خلصنا، مفيش حد جوه. انت باقي معاك كام حاله؟ طب يا عم الحمد لله مفيش معايا غير الواد فراشه جوه مقيل وراجل العجاز التنفس. احي يا نهار اسود. باشا في ايه؟ يلا ماله يلا؟ انا عارف الله يخرب بيتك. مات شكله كده تاني. الله يخرب بيتك وبيت معرفتك يا عم. اعمل ايه يا عم؟ هما اللي كلهم فيستك. نزل بقى هنا بقى، نزل زقه جنب اخوه، زقه بس كده. انت تسكت خالص، احنا بقى عندنا جثتين يا زميلي. كلها سهله ما تخافش يا عم. ايه المشكله يعني؟ عادي يا عم، اتنين يا عم. اقعد بقى. وايه الريموت ده؟ بيعمل ايه؟ معرفش يا زميلي، جربه كده. يا عم على الاقل ما شكلك حمار يا ابني. بس ده بيشتغل كده. يا عم وريني كده، شكلك ما بتفهمش. يلا اصبر بقى، تعال نجرب واحد تاني. هات يا زميلي. بس انا عرفت، اتفرج بقى. بص دي. استنى بس، ايه الصوت ده؟ انت سامع صوت ايه؟ يا عم وريني كده، شكلك ما بتفهمش. يلا بقول لك ايه، ما تيجي نجرب ندوس على الزرار كلها مع بعض. بس انت سمعت الصوت ده؟ انا عارف يا زميلي. ايه الصوت ده؟ احي يا نهار اسود. لا تاني ايه بقى؟ قلت عليك بقى الله يخرب بيتك. شيل بسرعه معانا نخبيها مع اللي تحت. تعال امسك معاك. ايه ده؟ انتوا بتعملوا ايه؟ ايه اللي تشيلينه ده؟ في ايه؟ ما بعرفش حاجه عن الجثه دي. بس مين اللي موتها؟ انت بتبيعني انا؟ والجثتين اللي تحت دول مين اللي موتهم النهارده؟ ايه؟ موتوهم وفي 3؟ الله يخرب بيوتكم. اهدي بس هنفهمك. تفهموني ايه؟ مستقبلي ضاع، ماليش دعوه. ده البوليس. بوليس؟ احي